تمكنت دوريات من قوات خفر السواحل في حضرموت يوم الخميس من انتشال جثة غريق من مياه بحر المشراف أمام مستشفى باشراحيل بمدينة المكلا. وأكدت مصادر في قوات خفر السواحل القناة بأن الدورية البحرية انتشلت الجثة بعد جهود بحث استمرت لفترة في الموقع، وأشارت إلى نقلها إلى المستشفى لاتخاذ الإجراءات القانونية والطبية اللازمة. وأوضحت المصادر بأن الغريق من أبناء محافظة شبوة ويبلغ من العمر 15 سنة، وكانت قد وثقت كاميرا القناة جانبا من الجهود التي بذلتها قوات خفر السواحل أثناء عمليات البحث والانتشال.